Sorry, I'm sorry يا دكتور حمد. Nothing. بس شنو التغيير المفاجئ في برنامج الرحلة؟ يعني كانت بالسكة حديد والقطر تحولت إلى سيارة. القضيب شالوا السيل. بس يا دكتور، السيارة دي ما مغامرة، عارفة مغامرة، لكن أنا لها وأنت لها يا رجل. انت يا دكتور حمد، يعني المسافة من هنا ده لبلدكم كم؟ لا لا يا أخي، ما كثيرة، أيام، أيام بسيطة. يا دكتور، ايام ما كثيرة. ما لكن اركب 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 يا أخي، أخرتنا يا أخي. أي حاجة جاية. كلمتك يا دكتور حمد، كلمتك كذا مرة، قلت لك يا اخي، لكن انت تسمع كلامي. قلت لك المسالة دي ما بتجي كده، ما معقولة. ولا في حاجة، أنا شخصيا مستمتع بالحاصل ده كله. مستمتع؟ ده شنو؟ مستمتع بالعذاب اللي احنا فيه ده يا دكتور حمد؟ ولا عذاب ولا حاجة، نخلي العربية ونواصل. نخلي العربية هنا في الخلا ده؟ البلد أمان يا دكتور، خلي ما بيجي حاجة. جيب الشنط، جيب الشنط يا دكتور، اتحرك. الحتة دي ذاتها. اتحرك اتحرك. في مواصلات قدام ولا كده؟ بنلقى بنلقى. بنلقى حاجة مش؟ أيوه. كده. بنلقى مواصلات قدام؟ أيوه قفل. حاجات ما لا لا تفضل. أمشاكة من الحتة دي. اتحرك. يلا يلا كم. اصلا ما كان مفروض اطاوعك من الاول، ما مفروض اسمع كلامك لانه دي تهلكه، تهلكه يا دكتور. يا دكتور سامي، المسافر لما نصل بينسى اتعاب السفر يا اخي. لما يصل يا دكتور. يا دكتور سامي، كلها سويعات. يا بضع سويعات يا اخي، نحن ماشيين لنا زمن، ركبنا كل انواع المواصلات المتاحة والغير متاحة، المعروفة والغير معروفة يا اخي، وهتجي ده حنوصل وين يا عالم؟ حنوصل 200. اصبر. انا ما بصبر، ما أصبر. بصبر، انا بعد ما بنتظر ولا ثانية ولا بس، انا حامشي، انا حاموت هنا. أنا يا دكتور، يا دكتور، لو ما قطعنا الوادي بالنهار ده بالليل حنقبل وجبة عظيمة للضباع. ضباع؟ والاسود. اسود كيف؟ والمرافعين. لا نتحرك نحن راجعين شنو؟ والنمور. نتحرك نحن يا اخواننا راجعين شنو؟ نمشي. تعال يا دكتور. اي نعم. الشنطة. حاضر نتحرك يا اخواننا، يلا يا دكتور نتحرك. عاو انت عفا؟ الدهمتين اللي قدامنا دي شنو؟ والله ظنيتها بقرة حسين الدلة حدب. والله باقي لي ديل يا صقرين يا شيطانين. والله عطا البلد دي بقى فيها زول غايب. اقول لك ليك نفرين. والله يكون باقي لي ضيفين كده راح عليهم هذا. راح زول. عرت ها عشان هذا تشكت تكون عرت عرت. ضل الجراد، ضل الجراد طاير 3 يوم ليل على نهار بفتش في بقرة حسين ود اللحدب. هي الحلة فضل فيها زول؟ الرجال كلهم فزعوا يفتشوا في بقرة حسين ود اللحدب. انت راجع وين؟ ما راجع على البيت. تجرجر فيك عينك كده تقول مارقه مني هنا الروح. لا انا والله انا جعان وفتران ومبطل. طب امش الحق الرجال، ما جبت البقرة شن فايدتك؟ امش الحق عطا وبادي مشوا كده ريح. إيه؟ انت زول ذنبك مننا، لكن رفيقك زول المدارس ده ظنيته حضيري. يا اخوي ها ده زول البحر ساكت ما زول خلا. لا ده من المدينة. خشوم بيتكم هذول. اولاد مسعود. كلنا مساعيد، يا ده في اولاد مسعود. اولاد يونس. يونس وشعب؟ يونس واد حمد. يونس واد حمد ده عندي جناين بيقولوا له حمد، غاب له فترة 30 سنة ما جا راجع. نامن بقى مضرب مثل، الناس يقولوا لك حمد لبد. بعد 10 سنة ما جا، قلنا مات، فرشنا عليه وكلنا كرامته. المات منو؟ حمد ود يونس ود حمد ود يونس ود مسعود. انا حمد ود يونس ود حمد ود يونس ود حمد ود يونس ود مسعود. المرحوم. نعم. شنو ناس؟ بقرة حسين ود اللحدب اتلقت، خلخلتونا يخلخل ضروسكم. جاتنا تارة ونحن اهل الحارة. لما تسمع المردوم والدرملي والحنبي معناها في عرس، ولما تسمع القرن معناه حدث عظيم. ويسهر يا دكتور نحن الحدث العظيم. لا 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 لا، أنا في حالة غيبوبة، في حالة غيبوبة. أكان ضرب القرن بجي سلاحي أدلة، هدينا العداوة أخواننا أسكت خلوا، أنا أخوك يا شما كان يبقى الرفيقة بحله، أبطل شوفتن وشقة فريقي كله. بعدين دحين ديل اولاد حسين دارين يشيلوا تارو؟ أزرها الحكاية اكبر من لاكدي شديد. اكبر من لاكدي؟ هاي كان كده والله الا الشمس دي تقع فوق رؤوسنا ديل. اخواننا كان قلت لكم جناي ليه يونس حمد سافر زمان وفرشنا عليه وكرنا كرامته. المرحوم؟ اي ماله؟ اكان مرق من كفنه ولبس له جبه ويتحزم وجاكم بتمشوا وين؟ ها؟ اركب. اركب شنو؟ اركب فوق التاكسي ده. انا اركب حمار؟ انا؟ عطا انت يا خمش نحن نجي وراك. ايوه. افا حمد اخوي، داير الناس يقولوا عليه شنو؟ تضحك فوق القبايل يقولوا عطا راكب فيه حمار وضيفان وماشيين بكون عينهم. اركب يا اخي. no no ما اركب حمار يا اخي. يا اخي اركب يا اخي. يا اخي انا عمري ما ركبت حمار يا اخي. يا اخي اعتبر مواعيد ركبتك جات. no no حمد اخوي. نعم. احنا نركب الضيف ده في قفاك ونمشي. في الحمار ذاته؟ اي في الحمار. يا اخوان انا ما بعرف اركب حمار قلت لك. يا اخي انت ركبت الطيارة يغبك تركب حيوان؟ no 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 يا كذا كذا بارك يا اخي انا داخل فوق حلف عليك اجيب. ما اجيب شنو؟ جيب الشنطة جيب الشنطة. امسك الشنطة لك انا ما بعرف اركب حمار. اركب. يا اسمه منو؟ قلت لك داخل في حلف، داخل في حلف. اركب اركب. يا اخي انا ما بعرف والله. يا زول اركب. وين الهلال بتاعه؟ اركب. يا اخي والله بتبالغ يا اخي، انا عندك خشونة تركب يا اخي. معلش. لا ما تقول لا. يا خليه نزلوا تحت هنا الناقة ولا. البنطلون طيب يا اسمه عطا. بسم الله. يلا. الفواتح يا عمده، يعني يجي ويسلم على الناس ويجي يدي الفاتحة بعد 3 يوم. نمشي نحن نقابله ونديه الفاتحة في اهله ونمهله 3 يوم عشان يجي يدينا الفاتحة في اهلنا. هاي لكن ابوي العمدة انا حسبت 41 فاتحة. خلاص نديه 41 فاتحته، واجب علينا ناس. حيل تبي حيل. واجب. والله جراد. يا غناوه. أول غباشة تدخل بطن الضيوف غباشة غناوة، خاصة المرحوم حمد. ترعوا. بترعوا لك تب. جيبيها جاي. تفضل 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 تفضل. تفضل تفضل. السلام عليكم يا جماعة. نحن الضيف إن قال سلام نتيب عليه جماعة، رحمة الكريم عليك تداعى تلقاه بالفوز يوم قيام الساعة. عليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام ورحمة الله. دقيقة يا أخ دقيقة، أخواننا ولدكم حمد ده طالبكم 41 فاتحة، دحين نديه الفاتحة الأولى. الفاتحة فاتحة سايتو عارفينها فمنو؟ الفاتحة الأولى دي ليه يدنا مزعود؟ كان زي جمل الصبق. الفاتحة. الفاتحة الثانية ليه جدنا يوسف؟ أكان زي التور إن بقى ضبحوه يكفي قبيلة. الفاتحة. الفاتحة الثالثة دي ليه حليمة أم المرحوم، والله كانت مرة طيبة وماتت ميتة الزول يتمناها، ماتت بعد صلاة الصبح اللي قامت ما كناها، والله ميتتها إن بدلوها بملاح بقر والله تقول أخير ميتتها. فاتح. حباب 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 اتفضل، ابو ليه جوا، اتفضل خشوا الو حباب وليه. ايوه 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 تعال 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 تعال. هيا صح، خلوه يرتاحوا يا خمرو. يلا والله جرات امشي يا اخي، امشي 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 خلاص، تعالوا بعدين. امشي امشي امرو ويانا امرو وياها، تعالوا بعدين، تعالوا تمسين امركم. تفضلوا تفضلوا تفضلوا، ابقوا على الكراسي، تفضلوا حبابكم. الله شرفت والله. بارك الله فيك. انت الضيف عيب نسألك من اسمك الا بعد 3 يوم. في الاول كده نكرمك ونعرف خبرك وبتعرف خبرنا. بس احنا ما بنقدر ننتظر 3 يوم. عاد قبل 3 يوم اللي بنضم معاك منو؟ يا دكتور. يا اخوانا بالراحة بالراحة، اول غباشه جابت لنا غناوه ودخلناها في الاول. ثاني يا اخوانا اي معونة واي اكل بالصف، اي الناس تخط لي بالصف وما تزعلوا، كلكم ان شاء الله مواعيدكم ما بترجع فاضية. يلا ابدا ابدا ابدا، خد خد خد. بالراحة، ما ينكشف شيء ما ينكشف شيء ما ينكشف شيء. بارك الله فيكم. خد خد بالصف، لا بالصف بالصف، ما تتجاوزوا يا اخوانا، ما دارين تجاوزات. خد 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 هناك الصينية، هاي الصينية بالراحة بالراحة. كتر خيركم كتر خيركم كتر خيركم. دي مباشر غناوة، دي تشرب الجد تشوف من هنا لندن عاصمة باريس. تفضل الضيف. thank you. يا اخي شرف والله تشرب. ما انا اشرب enough. اشرب اشرب اشرب. نحن الضيف فينا 3 صفات من الحمار، الحمار بيكمل شربه وشايل كربه وماسك دربه. ما تشرب يا اخي. يا دكتور ما تشرب ولا كمان نعرف عليك. لا لا لا. ابقى مارق يا دكتور. دكتور. ايوه. ابقى ماري. اسمع. ها؟ جوا ما في كوبس. الله يكفينا شر الكباس، كوبس ده شنو كمان؟ اشحن لي الموبايل ده. نهلاوي ولا شنو؟ موبايل. هاي شاحن، داير شاحن اشحنه لي. شحن يا اخي. اسوي له شنو ده قلت؟ يا اخي شحن، عملية شحن. اسمع، هنا ما في شبكة برضه ولا شنو؟ هنا لا شبكة لا سمكة، لكن في شبكة طير اجيب لك. يا اخي بطل الهزار يا اخي، لو سمحت يا اخي شوف لي اي صالون فيه كوبس اشحن لي الموبايل ده يا اخي، ضروري اكلم ناس الخرطوم. بسم الله الرحمن الرحيم، تكلم الخرطوم. يا اخي شوف لي اي طريقه اشحن، ولا في مشكلة كهرباء هنا؟ كرهبه؟ جدي مسعود قال الكرهبه دي شيطان. طيب يا اخي مولد، generator، بطارية، اي حاجة نشحن بيها. باختصار يا دكتور، نحن عندنا اربع حاجات هنا بتولع: الشمس والقمر والنجوم والنار. الله يكفينا شر النار، قول امين. جيب يا اخي، لو جيب يا اخي لو سمحت. سوي لي شنو ده؟ يا اخي جيب يا اخي. يهروا فينا ضيوف. يا عمده. حبابك. عمده يونس. حبابكم. السلام عليكم. حبابكم مية غير المنسية. يا عمده. مرحبا. ده دكتور حمد جاي يشيل معك الفاتحة ويبارك لك الاعراس. فاتحة. فاتحة. اللهم ارحم موتانا جميعا. دقيقة يا دكتور، انت الفاتحة دي كلها داير تركبهم في فاتحة واحدة؟ لا، كله فاتحة برا. اولا الفاتحة في جدنا مسعود، الفاتحة. فاتحة. ابوي جاب لي فميله، الفميله مي جميلة، البحوم بالليل بشيله. الدكتور. هاي مردك الجرد الفل جبته لك. على البارود نحن عندنا مع المغارب عيب، لكن انت دكتور. يا اخي. ها؟ يا اخي قلت لك حمام، حمام يا اخي. انا مليتك الجرد اللي هنا، ما هي الحمام ده؟ حمام يا اخي، تواليت تواليت. تلويت دي هنا كمان. تواليت يا اخي. انت مرة تلويت ومرة شاحم، هذا انت مجنون؟ ها؟ سجيدة أنا زول واضح وصريح. نعم ما في عوج يا أخوي يا بله. شوف الضيافة قالوا 3 يوم، أنت الليلة لك 3 شهور، يعني من جيت الخرطوم دي لك 3 شهور، سألتك من شيء؟ حاشاك. طيب يا أخوي مغطى على الله كاشف، من الشهر الجاي تدفع معنا في اللجان. ما في عوجة. والنظافة دي يوم عليك ويوم لي، وهدومك اللي قاعد تجدعها دي ما بكانة تلمة. هي ما طبيعي، لكن مرات الواحد بيكون مستعجل بيحصل جسد تجدع ده. اها احنا قاعدين نعمل ميز للعشاء، يعني يوم جداده، يوم سمك، يوم فول، يوم الجمعة دي ثابت بنعمل حله. ما في دانا ما معاك، نحن نلقط فيها بالقروش وخلناها نجي نكبها في بطننا. الطعمية دي متعبة علي؟ الطعمية دي بتسوي لك يا ابوسه بتقتله. هي لا اقول لك حاجة، شغل الميز ده انا ما معاكم، في الايجار اي في الميز ده بضيع لي مستقبلي وفي ناس راجيني. والله مستقبلك ده واقف بكلمه مني، نوم تنوم فيك حيطة تلحقكم مقطعها. انت زعلت يا ابو النسب؟ فاتح. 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 فاتحة. يلا تبارك له. العمدة ده معرس 4 نسوان، أي واحدة تبارك لها بالراي ده. مبروك حاجة نفيسة. مبروك حاجة نفيسة. مبروك حاجة سرة. مبروك حاجة سرة. مبروك حاجة فاطمة. مبروك حاجة فاطمة. مبروك حاجة علوية. مبروك حاجة علوية. و17 سماية بارك له. مبروك مبروك يا عمده، مبروك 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 يا عمده، بارك الله مبروك يا عمده، كتر خير. مبروك. الرسول. صباح الخير يا اخوانا، كيف حالكم؟ تفضل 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 تفضل. الناس ديل حالفين قسم اللي تشربوا شاي. الضيف الدكتور بقى دبي هنا دي. اشرب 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 اشرب، تعال بقى اديهم بقاي، ما تخلوا زول الا يشرب. اشربوا شراب ثقيل، الليلة شراب جد. لا لا مو كثير. بسم الله. نحن اولاد عمارة ركازة البلد. مالكونا يوسف؟ اولاد جادين جايين يشيلوا الدار من اولاد جبارة. هذول ها اولاد جادين يشيلوا الدار من وين هذول؟ مشار والناظر مسعود وعقد الدم بعصات. هذول هوي الناس ديل فيهم جنياتا ما مرقوا من القشرة حقتهم وكسروا عصات شيخ مسعود وقالوا عايزين التار. بقى دايرين التار اللي خوضوا النار، ونحن النار. ها يا رجاله انا امرض عليهم. شنو؟ غير، امشي غير، امشي غير، امشي غير. ابشر بالخير، ابشر بالخير، ابشر بالخير. يا دكتور حمد، في شنو؟ حرب دي، حرب حرب حرب. حرب يا دكتور؟ انت ما زي الناس الرجل جدين، انت انسان. انصر اخاك ديل اهلي، ما شايف الناس ديل وقت كيف؟ لكن يا دكتور دي معناتها دي حموت، احنا حموت هنا. نموت بشرف. يا دكتور شرف شنو؟ دي تهلكه يا اخي. اسمع، انا خايف، انا خايف بالمناسبة. هنا ما بنعرف الخوف، وما في زول عنده plan B، يا نموت سوا يا نعيش سوا. الموت وسط الجماعة عرس. ابشر بالخير، ابشر بالخير، ابشر بالخير، ابشر بالخير، ابشر بالخير. حاضرين حاضرين. ابشروا. انتوا ناس الضل والكهرباء، خليكم ورع، ابقوا في ضرانه. لا لا، حتكون معركة حقيقية يا دكتور حمد. لو شافونا الزملاء، لو شافونا. الناس رجعوا. رجعوا؟ اي. لا ما بنرجع، ما بنرجع الا نعرف الكسر عصا جدنا مسعود منو. يلا يا رجال، هيا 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 هيا, هيا. حمد هيا، وين حمد؟ يا حمد. هذا الله جراد جاري. عفوا غناوة، انت عارفه الجري ده حقنا؟ فارس الفرسان، شايفاك صبرة ما جبتها. والله يا غناوة مشينا عليه والناس موت عديل، بس الا لقينا العصاية قاعدة. والكسر العصاية منو؟ فتنة فتنة ساكت. والله العظيم مشينا لقينا العصاية المكسورة بتشبه عصاية جدنا مسعود ساكت. نحن جاهزين. قلنا كان غلبكن نمرق عليهن، نسوي لهن كتل المنخلع للدبيب. لب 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 لب. يا دكتور حمد، إذا أنت المناضلك التغيير بتشارك معهم في كل صغيرة وكبيرة. النشأة والتكوين يا دكتور. طيب التغيير حيتم كيف؟ تغيير من الداخل. حيتم التغيير من الداخل. من الداخل كيف يعني؟ هقول لك وحتعرف. يا جماعة، يا جماعة، أنا واحد منكم فيكم. العالم برا تغير، انتوا ما مرقتوا تشوفوا تغير كيف. انتوا لسه عايشين حياتكم القديمة. الدنيا تغيرت وانتوا لازم تتغيروا. العالم ده كله بقى غرفة صغيرة وفيها كل شيء متوفر. سامح اختزي. باختصار في حاجتين لابد منهم. شنو؟ المستشفى والمدرسة. والله يا أخي ولا قطعا لي كلامك، لكن قالوا الكلام إن داير تكملوا هملوا. يا جماعة، يا جماعة، جد حقيقة لو سمحتوا لنا نتكلم في النقطة دي. انت اسكت ساكت، انت عليك الله حتى في الليل ده بتهبش وهبيش، اسكت ساكت يا اخوي اسكت. زمان زمن الانجليز جانا الخواجه وقال بدور بسوي لكم مدرسه. اها مرق له جدنا مسعود قال له لا لا، المدرسة بتخرب فهم وليداتنا بتطرطشوا. صح صح، وحتى المستشفى في المدينة دي ما جابت لكم الا المرض. والله كلامك صح، احنا ذاتنا ما بنمرض، اسيم ما يجيب هنا، شفت لكم زول مرضان؟ لا لا طب ما بنمرض، احنا بواحد فينا ان اتعصر ولا جا ولم يلوق الصبر كده لحد ما الله يفكه، والمرأة إن اتعسرت في الولادة تصبر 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 لا من الله حلها بالسلامة، لا تسوون كلام استبالي وكلام النوع ده، لا تكترونا شنو؟ يا جماعة يا جماعة، موضوع المستشفى ده ضروري، موضوع المدرسة يا عمدة أهم. انت المدرسة ده انت علمونا شنو؟ ها؟ يا أخي نحن نحمد الله، بنصلي وبنصوم وبنلحق الدركان، نحن فزعت بكورك تاك. هيا الحيل. اها والله يا عمده صدق ليه كلامك ده، الناس اللي فنديل داير يسووا المدرسة ديل والله داير يطرطشونا بس. لا لا، كلام المدرسة والمستشفى ده تاني ما تجيبوا لنا، وان عندكم راي تاني قولوه. هيا. الحساب كم ايه؟ الحساب 100 جنيه يا عمنا. 100 جنيه ليه؟ انتوا شغالين بالمشوار ولا شغالين بالكيلو؟ تعال هنا، تعال. سجادة. ايوه سجادة. ايوه في شنو؟ في شنو؟ سيد البيت اجلك؟ يا اخي اجلك، اجلك شخصيا بشحمه ولحمه وعصبه. طيب ما رايك شنو كان تلي بالشباك؟ هو ما جاب الباب. اقعد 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 اقعد. عشان انتوا بيتي ده قايلين له بيت شعر ولا شنو؟ كل زول يلحن على كيفه. لا ما هو اساسا عايزينكم يا اخوان، انا جاتني لفة راس ماشي العيادة. عيد عليك الخريف اللي يرمي اللياقة دي فوق راسك الكبير ده. معانا اجلك، هو اساسا يعني المشكلة يعني شنو؟ هو شنو؟ المشكلة شنو؟ المشكلة جاري قروشي وين؟ ما قلنا لك لحد اخر الشهر. انت اخوانا قايلين لي كسر ولا شنو؟ تاكلوني بالساهل كده. عارفينك والله، عارفينك تقيل وما بتتهضم. ادخل يا حمد، انت والضيف اللي معاك، ادخل زور بيت امك حليم، ادخل. ها صامت رمضان كله الله يرحمه. صلينا الصبح حاضر، صلى بينا الشيخ مسعود. بعد الصلاة مسكتني مني دي اليمين دي وقالت لي يا غناوة بدور أوصيك، الوصية بتعطش. قالت لي ولدي غام من عيني لكن ما غام من قلبي، شايفاه زي القمر إلا أنا ما قدرت أطلع له ولا هو نزل لي. وقالت لي أنا بعد ده ماشية. قلت لها ماشية وين يا حليمة؟ قالت لي لاحقة الزيني. وفكت لي من ايدي وصلت لها بيتي كدي، هدت الروح. أروها ما ضربك يا حماد، أرو المرحوم. لا لا يا حليمة، لا لا يا مقدما بجيرة، لا لا يا محمد، لا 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 يا هدية، لا لا يا الهدية يا الرضية، لا لا عليك يا حليمة. أمك يا حمد لا من ماتت عشان ما في جيتك ما انقطع. قالت لي حمد ولدي إن الله جابوا البلد أديه الصرة دي. امسك يا حمد، امسك. يا دكتور حمد، يا دكتور حمد، ده كوكب مرق من مساره. يعني شنو؟ معلش عندنا نفير من يجيكم اللي هيصير. في حاجة تانية يا دكتور. في شنو؟ الناس في المكان ده ما بتنتمي للمكان ده. وبعدين؟ يعني نحن من كوكب آخر يا دكتور، وفي حاجات كتير احنا ناسينا. أول شيء شغلنا في المستشفى وده حنحاسب عليه. تاني احنا عندنا محاضرات في الجامعة يا دكتور. ثالثا عندنا شغل مع منظمات، ده غير باقي المشغوليات. القرن ضرب. ناس سمعتوا القرن وانتم ماكم غرباء ودعناكم الله. اقف اقف يا اخي اسمع. نسل كيف الدرب وين؟ حمد الشارع الرقيق مسكوا عديل بيجيبك في اللوارد تب ودعناكم الله. شايف؟ اي من الشجرة دي ولغاية الحرازه دي. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله. كيف ابوي العمدة؟ حبابة يلا طيبين؟ عافية ان شاء الله. لا لا خلاص كويسين، بركة جيت كده فيك اخوك ده وتعالي جاي. امشي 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 عندنا مشورة. ولدنا حمد في الخرطوم. الدكتور؟ اي حمد ود يونس. مالو؟ عندي له ولدا مات. مات جد؟ قالوا وقع من النصيبة عندها ثلاثة كرعين دي شو نسموها جنى؟ خرشه، برشه، كرشه، ركشه ركشه ركشه. ايوه بس. لا اله الا الله محمد رسول الله، الدوام لله. والله ابو العمدة انا كلمت الدكتور قلت له الخرطوم دي احسن تختها، والله تموت فيها موت اللمبة، خوف كايده تبقى عليك ميته وامداده ساكت. الله يا غايته انا متشافع ما حرقاني والله، الحارقني الخبر جانا من الغرام وقالوا ما فرش ليه سب له ساي. اها شلنا الشوره. اها بعدي الشوره كيف انها؟ والله غناوه نحن قلنا نسوي الفراش في الضرع. لا لا، الفراش يبقى هناك في الخرطوم محل مات الجنى، وقالوا البقى بحرروها له. نحن الخرطوم دي ما غرقت بالدموع اصلنا بنسكت. الله اللعوه راي والعديل راي. اها سامح مرقو شراجين. خلاص نمشي انا والعمده. لا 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 لا، العمدة ما يمشي من هنا، ان مشى البلد دي وراه خربانة. والله كلامك صح، كان كدي نمشي انا وعطا. وانا قاعدة وراك ونسوي شنو؟ خلاص نقوم، لكن غناوه ما تنسي حاجة الفراش جت تجيبين الويكه والويكاب والشرموط واللوبه والبن، ما تنسي شيء. هو البكا برا الويكه والشرموط شن طعمه؟ حي على الجنة، حي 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 حي. السلام عليكم. اللغو لغو اولاد عمك دول والله رايحين عدل لنا راسنا ده. ها؟ بنزل من بيت العزابه. عزابة منو يا زول؟ بلا والسقيده. بلا منو؟ والسقيده اصله هم اولاد عم خشم بيت والمساعيد. انت خشم بيتكم شنو؟ بيجي بيجاوي بيجاوي بيجاوي. ياخد ياخد هي ياخد نغميني يا بنت عمي، نغميه نغميه. هيا حبيبة قسايا بتبرد حشاي. واي سجمي خواجه بشنبه ودقنه. نعم قلت لك بتعرف بيت العزابه؟ بيت العزابه؟ بلا والسقيده. بلا والسقيده منو؟ مساعيد من وادي القضيب، كان لي بلا ذاك شفته ظاهر مثل العنزة البيضاء وسط المراح، وكان للسقيده شعاته مثل قحة المرأة الحامل. لا حول ولا قوة إلا بالله. مسلم خواجه مسلم والله. والله ود حلال ود حلال وتوسمت فيك الخير والله. انتوا تاني ما في زول غيركم هنا ولا شنو؟ احنا بس لافين لا اللي هناك والله ود حلال محظوظين يا اخي. اقول لك شيء، الدكتور قال لي اي زول لقيته في الخرطوم ادوا الوريقه دي بيجيبك لي طب ما كده؟ يا اخي دقيقة عليك الله. معلش حمد يونس حمد يا هو قتلته يا اخي. قتلته شنو يا زلمة؟ ما قتلت اي زول يا اخي. لا يا اخي قتلته ما معناها فقعته، معناها لقطته طب. طيب دي ايميلاته ودي ارقامه وده الفاكس حقه، امسك. اها المشكلة وين يعني؟ مثلا فاسكاتو انا هنا، فاسكاتو هنا، فاكس. المشكلة وين؟ المشكلة وين؟ احنا عارفين المشكلة. فاسكاتو. السلام عليكم. عليكم السلام، حبابك اتفضل، مشكلتك شنو يا زول؟ انا قاطع بنزين. ها؟ قاطع بنزين. قاطع بنزين؟ والعربات الماشية فوق فوق فوق، زول وقف لك ما في؟ والله تقول شنو يا اخي، المروة انتهت. المروة بتنتهي، لكن قول قلت. يا اخي انا واقف في الزلط ده لي ساعة يا اخي، زول ساي وقف لي ما في. انت مشكلتك شنو؟ انا مشكلتي قاطع بنزين، وصراحة كده ما عندي قروش. افضل عمي بقى على القروش امورك محلولة التب. قروش شنو بتجيب قدامنا؟ عطا ود عمنا الاركان، اي قريشات عندك مريقين طوالي. ابشر بالخير. انا قلت لك اديني من القروش الصراحة يمكن طلبتوها بكده. لا الدركان بنحله نحن. ها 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 امسك. عليكم الله ممكن تقفلي جنب العربية دي لحد ما امشي اجيب بنزين واجي؟ هنا؟ يا هديك يا هديك. ليه؟ هاي. لا لا اجيب هزول اجيب. اجيب اجيب جاهزة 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 جاهزة. اها ما طلعت لك شغل؟ قلنا نمشي نحفر لنا خور خورين. انا ما لقيت لك خور. الخيران مسرقتهم شركة حصريا. الله ينعسى موضوعي في الضيوف الجايين دي. يتعلم الطناش ويعمل فيها ما سمعنا. هو الكلام ده عيب. رضيت تف؟ الحمد لله. حرسنا لك حرسة لبن فينا. ما قصرت والله. الله يبارك فيك. الله يخليك. يا اخي زعل عليك بقيت ماشي كدي على بيت العزابه ولا بيت الدكتور ما سوقنا معاك. لا معلش والله انا مستعجل. ها؟ مستعجل والله، بعدين انا ماشي كدي، لو كنت ماشي كدي كان وصلتكم. يلا السلام عليكم. هذا قول خير كده كده قول خير. هذا ايش بيسوي فوق بيت ماشي؟ هاي ما داخرني على الله يا اخي. ما داخرني وين؟ نحمدك يا الله، الله كريم وفرجه قريب، عليك كمان الله قروشنا جت قطعناها مع الزول عربية قاطعة بنزين، والله رسلك لينا. برا بعد بلا الزرع السكرة بعد حبابك جايب لنا عيان ولا شنو؟ كيف انكم كده؟ السجاير حضرها يا اخي لقيت الخرطوم دي وتاني ما شفنا لك اي خبر. قبل 5 سنة ما مشيت البلد. السجادة ده بيت العزابة؟ وينون العزابة وين البيت؟ بيت السواد والرماد. والله نحن بقينا علينا اثنين جوع وقريفه. انا صح نحن ناس واجب جايين للدكتور نديه الفاتحة فوق ولده، ان بقينا ما سوينا واجبنا تاني ما بنسويش. كب عمر اقيفوا نرجع يا اخي بله ده عنده مصيبة زمان، نعم نيجي نشوف نهايته شنو. هو بله جاء بله جاء. اي مشيت حولت لي رصيد ضربت للدكتور. اها الدكتور علم بجيتنا؟ اها قال جايين ولا نمشي له؟ منو؟ الدكتور. لا ما قال مشغول، قال الناس تمشي على البيت. كب اقيف يا اخي. اها البيت عارفه انت؟ كيف؟ زولا هسه لو كنت اتكلم معاه وصف لي وصف واضح، قال الشارع الرئيسي ده الناس تمشي بيه. على خرطوم دي ما واضحة. سامح الناس شنو واقف؟ هاي دقيقة، والشارع ده ما طويل، انا ما ركزت في وصفه. يلا نرجع له. اها شن قال لك؟ نصبر شوية. تعرف يا دكتور سامي؟ نعم. اصحابك ما شرفوا البلد. اصحابي منو؟ يا اخي عطوا وبادوا وغناوه. يا سلام يا سلام يا دكتور، ديل اجمل ناس في الدنيا. تعرف يا دكتور، يعني مما جينا من البلد حقتكم انا نزل صورتهم ما بارحت خاطري ابدا ابدا. يعني ناس فيهم صفاء ونغاء كده غير طبيعي، يعني عندهم روح الجماعة، ما حاشرين نفسهم في زاوية ضيقه، عمل وشغل وكده. بس يا دكتور يعني زي في حاجة ناقصاهم كده، انا اتخيل ليه محتاجين لصياغه، لكن كيف انا ما عارف. اشوف ال patient ده. لا لا تفضل تفضل كده نتصل عليهم. الو الو، ايوه، منو معي؟ ها دكتور. اسمعني يا بله، عرفت البيت؟ تجيني الساعة 3. الساعة كم؟ الساعة 3؟ أنا عندي 5 دقايق بس فاضية. 3 إلا دقيقة ما ينفع، 3 و6 دقيقة ما ينفع. سمع، لا كلام زي الذهب. لا خلاص، الساعة 3 أنا مستنيكم. سمع. قال لك شنو؟ منو؟ الدكتور قال يجو. سامح راجل شنو راح؟ راح. بس يا ناس، ده بيت ولد عمكم. البوابة براها قدر حلتنا. ايوه والله يا اخوان، هوي البيت بيت ولد عمنا، الندفر نخش ساكت. تدفر وين؟ ماشي وين انت بتدفر ساكت؟ انا كان ما اديناهم خبر بنقرا الباب. هاي ها الباب ده ذاته ما تكنك. كيف؟ تكنولوجيا تكنولوجيا، الجرس ده عاملينه لشنو؟ وجرس وينو؟ ده ده ما جرس. Welcome. ده شنو؟ ترجم لنا ترجم لنا. اترجم لكم، انا ما ود الخرطوم. البنية دي قالت حبابكم 100 غير منسية. سمح البنية محسة السمح دي ما تجي مارقة تسلم علينا. ان بيقى ما جات مارقة تسلم علينا نخش علينا نحن، لكن ندخل ذاته بوين بوين. ها انتوا ذاتكم جيتوا قبال المواعيد. الزول ده كلامه ما منطقي، كلامه واضح. قال الناس زي يجوا الساعة 3، الساعة 3 تلت قيدك. والساعة 3 ما جات؟ الساعة 3 جات؟ الساعة 3 بعدها؟ دكتور هديل كيفك؟ أهلي جايين من البلد يعزونا في ولدنا هاني. أنا عندي فقط 5 دقائق. أنت وقتك كيف؟ لا أنا ما عندي زمن إلا بعد 12 و12 10 لازم أنوم. okay okay okay، أنا حقابلهم وأعتذر لك. بالمناسبة إيه رأيك نخليهم في البيت؟ okay ما في مشكلة. okay okay، شكرا، سلام. Welcome. يا جماعة الاخت دي ما تلز معاكم يا اخي. ما لا جنا ننقل المروة. اسمع، نحن الواقع من سد وما بنفوز دول دركان. ساعة دور يا اخي، دور يا زول دور. والله معلش يا اخي العربية دي ما بتدور. يا اخي نتفور عليك للبيت، ما بتدور كيف؟ والله يا جماعة يا اخي الموضوع ما بيحتاج، البيت بعيد. يا زول بعيد كيفين؟ يعني نخليك نمشي ونخليك ساكت؟ ما بنفوت نخليك ساكت، ولا اللي بيبقى عليك يبقى علينا. اركب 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 اركب. ونحن مع الدفرة دي انت الكوزه. ايوه الكوزه. الساعة 3. الناس دي وين أصله يا أخي؟ دكتور انت وين يا اخي؟ لا ما جايين عليك في الشارع. بعدين عطا هوي الدكتور ده منتظرنا. هو الدركان ده لبس نفوته؟ يا جماعة والله العظيم ما قصرت كله. الورشة هذه قريبه يا جاي. عفوا عمي ما بنفوتنا زول دركان، والله ندفرك من هنا للحول. هو ناس اكون بطنكم. ناس ديال يسهر ما عندهم مواعيد. يب احسن نمشي. كلين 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 كلن. السجادة الحقنا الجوع قرضنا قريضه. الجنة ما ذبح ليهم. ونحن جينا لمينا فيه عليه الطلاق، قال انا 5 دقائق ما عنده زمن غيري. خلاص يا جماعة نحن ناكل ونرجع له. اصله قالوا المرة دي بتجي الساعة 12. و12 دي بتجي 200. السجادة زح علي من اللقمة دي النعصوطه انا زح. شوف يا ناس، ما في زول يتزحزح من البكان ده. المرة دي قالت بتجي الساعة 12. نزحزح كيف؟ والله انا حريص عليك حرسة لبن في نار. بالله اقعد اقعد اقعد. لا لا زول انا ما قاعد، انا فاضي لك، انا ماشي عندي شغله ماشي اقضاها. يلا سلام عليكم. مستعجل 5 دقائق برضك. شوفوا ان حصل لكم اي شيء اكشحني بين نص كول. رامح نص كول. رامح. هذه يا الدبارة حقت النوم كيف انها الليل خلاص انقسم. والله يا اخوانا كان جينا للجد والله الحتة دي حارة فوق الظهر. زول ها الحتة دي مكشوفة، الشارع ده ماشي وجاي، انا اكون على الضرة طبيعي جاي. انا معاكم بالضرة بس حقي ماركة. يلا بالضرة عليك الله. بالضرة. هو من البيت اللي عاملينه قومه وقعده؟ ها؟ وينه؟ يا هو البيت اللي العرش بتاعه اللي بيكون مثل الغربال ده، ها؟ ولا السقف ولا العيدان بتاعته دي بتطقطق مثل الزول الزهجان، ده كان اتكلت فيه غنمايه ساكت حيطة بتقع. سجيده ما في زول ضربك على ظهر يدك وقال لك اقعد، البيت ده بيه حاله دي ساترنا. والله يا سجيده نخت البيت ده الا نسكن الخيران زي الشماسه. والخيران فايتاك وين؟ والله بكره الصبح مطر تسكن الخور. سجيده ما تطرطش الكلام، الزول ده داير حقه وسويت حق، والقال حقي غلب، ولا تقدر تاكل حق الناس. حق الناس الله لا دخلوا عليه، لكن عله زول قال يصبر عليه شوية. يصبر كيفين؟ يصبر كيفين؟ وشهرين نحن ما ادينا ولا قرش. ادفع له انت والحساب ولد. ادفع له انا؟ بل ما شوي. ادفع له انا كيف؟ كيفين ادفع له انا؟ انا دفعته عام اول لقيته؟ ها؟ دفعته عام اول لقيته لما ادفع لك تاني؟ الضجة انا ابليس يا بله، حتى انت متضايق مثل سيد البيت، انا داير اكلك. الاكل ده كيفين؟ الاكل ده كيفين؟ وانت حولين عامل اضان الحامل طرشه. هاي لك انت ما عارف البير وغطاها، اجيب لك من وين؟ والله من يومك زول لولوه. انا بله ما زول لولوه، لكن عله ما بتبدي حريف، معكسه بالجهات الاربعة، لكن بتفرج بتفرج ان شاء الله، بتفرج الله فيه. نعمه بالله. نزلني. Welcome. اخوي هيك جنة انت عارفه ولا جنة ما تعرفه؟ زولها هناك الدقت. اي والله الدقت طب خلينا ننوم. اخوان اخوي تبقى علينا اثنين ريتيلا وروحه، اخير نرقد قبلنا. خير خير خلاص. اتوسط هنا ده محلنا. احنا محلي. حتة نظيفة. دكتور حمد. اهلين دكتور حديد. اهلك دول الظاهر عليهم ما بيحترموا المواعيد. انا انتظرتهم من 12 ل 12:10، هم عارفين البيت ولا شنو؟ ما عليك ما عليك ما عليك، ما في مشكلة. Okay okay Okay. والله ناس عطا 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 قوم غناوه، انت ناس ما غرقتوا في النوم عادي. ها ايش كمارة الدكتور؟ اهلين وسهلين، انتوا قرايب دكتور حمد؟ انتوا ام الولاد الميت؟ ان شاء الله ربنا يرجع بالسلامة. فاتح فاتح. لا لا سيد الوزين يا سيد لا يا حجة دي حاجة جاهلية. لا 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 يا سيد البقرة متلاب والمطمورة متلاب. يا حجة كده عيب كده عيب. لا لا ولا شاي. يا يا جماعة. غناوه خلاص استغفري استغفري خلاص. الفقد واحد، الفقد واحد. استغفر غناوه. الحمد لله الفقد صراحة واحد. ما عارفه اقول لكم شنو. انتوا مواعيدكم معايا الساعة 12، جيتوا الساعة 8 صباحا. ما في اي مشكلة كده. اول حاجة مسكي مستلزمات الفراش، ما خلينا شيء، جبنا الويكه والويكاب والعطرون وجبنا الكركديه، كله موجود هنا. ها مرة تاكلوا العواسه وين؟ ايوه وريني محل الصاج، الزم التبى الصاج العواسه ده. يا سامي لو تكرمت تعال لي دقيقة بس، شكرا. السلام عليكم. اهلا اهلا وسهلا، كيفك يا سامي؟ الحمد لله. سامي انا اسف، انا جاتني سفرية مفاجاة، انا حقيقة عندي ارتباطات، عندي عمليات جراحية كثيرة برا، ما معروف ارجع 200. لو تكرمت يعني ممكن تمر على الاهل في البيت؟ جدا. ودكتوره هديل؟ لا هديل ربنا يعينها والله، ظرفها ضاغط، وقتها مزعج. 5 دقائق لا اكثر. لا جدا جدا، انا بشوف زماني اختطف دقائق كده اصلهم في البيت واجي ان شاء الله. شكرا. الله يبارك فيك. شكرا دكتور، كثر خيرك، كثر خيرك كثير، كثر خيرك. sorry يا جماعة، انتظرتكم امبارح وما جيتوا. لا جينا لكن شالتنا نوم، كنا تعبانين من النوم. اصلا يا دكتورة نحن اوريك في الحلة بننوم مع اخر جداده ونصحى مع اول دي. اي والله اسمع، جدنا مسعود قال ما بنوم بعد العشاء شيطان. قال هيك. قال. ما علينا، المهم هسه انا طالعه. والفراش؟ ينتهي العزاء بانتهاء مراسم الدفن. كيف يعني انت امتحان هنا انت الدفن؟ جماعة انا ما عندي زمن. لا نحن نمرق من البيت ده ولا شنو؟ نحن ابو المرحوم ده ود عمنا لزم، يعني البزول جاري شيء الفاتحة شيله مع منو؟ يا جماعة انا ما عندي زمن، والدكتور حمد سافر واحتمال يجي الاسبوع الجاي واحتمال يتاخر. على العموم تعالي معايا مدام. المدام دي منين؟ انت غناوه. شوية شوية سريع يا مدام. جيتك على الحبيبة جيتي. المدام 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 المدام. هلا هلا ما شاء الله تبارك الله، عيني بهلا. يا سلام. ده المطبخ، كل شيء موجود. إذا فيكم واحد vegetarian نباتي أو diet كله موجود. ودي شنو مرة الدكتور دي؟ دي غاية تقف هنا صريعة يعني كدي؟ يا تمشي الله رضيان عليها، يا بتيخة الله غضبان عليها. وده شنو ده أختي؟ ها؟ ده شنو جنسه؟ ماني ما شفته ده، من الله خلقني ما شفته. ها؟ ده شنو؟ يا. ده الصالون وكل الغرف تحت امركم. اها، والفاتحة نسويها وين؟ الفراش نسويه وين؟ طبعا البيت ده كله مأتمت. ها؟ يعني full automatic كده، واضح؟ واضح. طبعا الباب ده بيفتح ببصمتنا انا ودكتور حمد بس. ايوه. لكن انا هعمل لك code number تفتح بيه الباب. كويس. فاهمين؟ فاهمين فاهمين. الباب من الداخل بيفتح كهرومغناطيسيا. ايوه. لكن من الخارج بيفتح بال code number. ايوه ال code number. يلا يا جماعة انا مبرمجه وما عندي لكم زمن. Bye Bye. الله يسهل عليك يا بنتي. برانا بنحرر فراش. لا لا يا بصغرة، لا لا يا بيحرة، لا لا يا واد حمد، لا لا يا واد حليم الحنينة، يا حليلو يا حليلو. نسوان الخرطوم قلبي قوي البكا ده ما بعرف انه ما بعرف انه. يا واد حليم الليلة علي، الليلة علي يا واد حليم علي. غناوة ده تكون ناس الخرطوم، نحن مضروبين هيا ورجعانين، شوف لنا لقمة ناكلها ونمشي نرتاح حبة قبال ناس العزل يجونا. هيا بعد اسوي لكم اكل بيشنو؟ لا كنش، لا صينية، لا صحن، لا جردل، لا حلة، لا بمبر. مطبخ السواد والرماد ده. الصرفي. كمان الله القماش الملبسينه الحيطة العمدة ما لبسه. عطا اخوي، نحن النصيحة نمرقها، نحن رايحين في الدنيا دي روحة بقرة حسين ودلعتها. صحيح والله رايحين. راح راح لا ناكل الله. قدر الله كرسي البنات، الكرسي كده والسرير كيف انه؟ ها؟ الو مرض طبعا. سيجارة قوم تقوم عجاجتك. مطرش. بعدين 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 بعدها مطرش بعدين. ما تمطرش بعدين يا اخي. قال لك بعدين يا اخي، قال لك بعدين. خلعت انا يا اخي. ها سيدي والله انت بقيت كذا ميت، كذا ميت. ميت ساكت، ميت وشبعان ولو يوم في الموت. بقت علي ميته وشميته. ها سجيدة، ها سجيدة، انت خليت البلد وجيت الخرطوم دي ساك الدنيا، لا وقفت لك لا انت لحقتها. هو برا بلا عينه بلا ده عليك العن وشيو وشيو ده ما بقى شربان زي عراقيو ده. اصل مالك والله الليلة عازمكم فتة بمويه جبنة عليها زيت وشطة. يسألك الله. هذا فتة ده لما فتة شنو فتة مقطعة في راسك. قال لك فوق شطة. ها شطة شنو البطينة ده؟ فتة شنو شطة شنو كلام فارغ شنو يا اخي، قاعدين كذا شياطين اللي يتنبق بس. هو ناس اقول لكم شيء، زول لما اقترب زي الدكتور وجا وراره فيلا وحتات سمحه، ده الاغتراب ولا بلاش، والله يرجع اهله يقعدوا زي العواليق ديل. قوموا تقوم قيامتكم، امشوا على اهلكم وشوفوا انت معايا يا زلمة، امشوا انتوا. انا معاك. مالك؟ شوفوا التكنولوجيا دي يا ناس الحلة. أول ما جيت الباب طوال فتح لي، عرفني أنا غناوة. خلاص أنا مارقة، بعد أجي راجعة تفتح لي، ماشية تجيب لي في حيمات وقانون وكبريت. عليك الله عنك هوي بلا سجيدة، يا تشتغلوا زي شغل الدكتور حمد ده، يا ترجعوا طوالي لبهايمكم. والله دي ما شغله هالبلد دي، يا البيت ده هزرع. أيه أيه هاي هسه ما فتحت لي، هسه ما بركتني، ما تفتح لي أنا داير أدخل. معانا هاي أنا بنت عم الدكتور، أنا غناوة سيد بيت ما غريبة. والله تفر ضفرة واحدة وام علي. هسه غناوة عليك الله، فرقك شنو من بقرة حسين ودلع حدب؟ انت المرقك شنو؟ المرقك شنو؟ النصيبة حقتها جوا دي غلبتني اولعها، قلت انا امشي اشوف لي قانون وفي حيمات. دقدقت الابواب دي كلها زول فتح لي ما في، المروة هنا انعدمت. مروه شنو يا اخوانا؟ الكلام ده كلام تكنولوجيا، يتفرجوا على التكنولوجيا. تفضلوا بعدين ياكم كده. هوي بعدين انا بعدين قول له بله بله. ها بله بله سجيدة كلين كلين. اقول له غناوه مرقتها هسي دخلها. اقول له شنو؟ غناوه غناوه. نحن ناس غناوه، غناوه ناس البلد. هوي يا اخوان هوي، هوي يا اخوان هوي هوي. باقي لي الباب ده فوق عطل، راكم بس دفره بس. دفره شنو يا اخوانا؟ العطل فوقنا نحن ديل، اصبروا شوية. ثقيلة ثقيلة كلين كلين. ايه نحن ناس البلد، ناس بله وبعدين وسقيده وغناوه. ركز على بله بله بله. قول البكا، قول ناس البكا، ناس البكا. البكا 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 البكا. والله ناس والله نحن شقينا بايتين هنا. والله. الو انا حسافر اسبوعين. okay. وبلغ الجماعة تحياتي. توصل توصل توصل. اوعدهم انه انا اصلهم في البلد، ناخذ اجازه طويلة شوية. ايه رايك؟ ما عندي مانع، امشي معاك الاجازة. استغفر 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 ما صح ما صح. استغفر استغفر. استغفر استغفر. بس just a minute. زوجتي بس ثواني عليك لو سمحتي. Yes. الو ايوه دكتور هديل. اي لا بس الجماعة دول ليه واقفين برا؟ الناس ديل عندهم code number، انا كتبته لهم في ورقة وانا مشغولة وما فاضية. نعم يا شباب في زول منكم ادوه ورقة ولا كده؟ ورقة ورقة ورقة. هذه هذه هذه. ايوه ايوه بالضبط. Okay خلاص okay. Welcome. مسخر الحديد للنبي داود. تفضلوا. تفضل انت في الاول. لا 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 انا مبرمج، انا عندي معاكم 3 دقائق 3 minutes. الدكتور حمد بيسلم عليكم. الله يسلمك. الحقيقة هو مسافر وبيجي بعد 15 يوم. اها. الدكتور هديل برضه مسافرة. نحن اللي قاعدين هنا. والله الموضوع ده بيرجع لكم انتوا يعني، لكن هو وعد انه بعد 15 يوم يجي ويجيكم في البلد، وانا ذاتي حاجي معاه ان شاء الله. عن اذنكم، bye bye يا اخوانا، مع السلامة. كلين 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 كلينك كلينك في راسك ده من هنا ودربك على القطر طوال. يا زول ختاني بلا هاي بلا ما راجع، انا جيت البلد دي اكون مستقبلي. والله يا بلا انا كنت من زمان بحترمك عشان انت فوق الخرطوم، لكن والله تلبت من نظري تب. والله ما بيخليكم بورانا. الحلة انا وعطا وغناوه جينا من الخرطوم، وما اقدر اقول لكم كلام كثير، لكن عندي لكم كلمة واحدة بس. الترابه دي في خشمكم. هو ناس عوب، انتوا رايحين في الدنيا دي روحة بقر الحسين ودل حدب، الله يعظم اجوركم. بلا ده سم تقول عندي ولد غايب، بلا ده عمره كله شغال في البويه ما بيعرف شيء. شنو ما بعرف؟ مالي اهبل ولا اخلاقه؟ والله الخرطوم دي انا هاي ها خرطوم بتعرف لها شنو؟ انت كان بيقريت لك ذهب ما بتعرفه. سجيله لا سجيله لا، غير التراب ما بيعرف شيء، شغال حفار. التراب دي ماشي منها وين؟ الجغور خلنا الحفير وسكن في السيراميك. والله يا ناس احنا حالتنا شينا بالحيل، غايته الله يجمع بينا، قولوا امين. امين. وصيد قال ليه كلام عطا اخوي ده، قالوا في المثل الكديس بياكل غزاه وبيدفي نزاهة، نحن مشينا وجينا بعوجتنا وزانا، لا فرزنا التابوت من التواليد. يا ناس غايته نحن حيين كذا ميتين. اقول لكم شيء، الترابه دي في خشمكم. دكتور هديل عاش من شافك. كويس انك ذكرتينا. وين مع زحمة الشغل دي؟ زحمة زحمة بدون رحمه. والله سلامات. بالمناسبة انا غايره ما زايره. لا لا احنا مقدرين جدا وعارفين انه جدولك مزحوم وملان. صاحبك دكتور حمد ما في داعي اشرح لك. غاية الدكتور حمد وفاة هاني دي هزته هزه شديدة جدا، رغم انه مشغول شديد. ده غدر، واحنا المفروض نؤمن بالقدر بخيره وبشره. طبعا انتوا كنتوا مخططين لطفل واحد وما عاملين حساب للرحيل. الماضي لا يعود يا دكتور سامي، المفروض نفكر بايجابية. اها. اطرح عليه فكرة تبني طفل وشوف رده فعله شنو. تجني؟ لا ابدا، تبني. ما هو واضح تجني. No adoption. انسي فكرة التبني. ده ما كنا وضعين له حساب. يا دكتورة هديل، يا دكتورة رجاء، احني ظهرك للعاصفه. من المستحسن انه انا اطرح له الفكرة بنفسي. انت شايفه كده؟ Yes or no؟ No no no. طيب اكل. I have no time. Time is running. سلام. السلام عليكم. الجوا. مرحب مرحب حباب العمدة. ده شنو ده؟ تعال عمده، المس القماش ده، شوفوا ما اسمح من جلابيتك اللابسه دي. ده كلام شنو يا غناوه؟ في الخرطوم هناك الناس ملبسين الحيل حرير، ونحن اكلنا خمير وشرابنا البير، ان شاء الله نحن نطير ان شاء الله. كيشك يا بادئ، ده العمدة يا اخي. كلموا بعقل الناقص. كنا عمايم ومسوينك عمده، كلام مش الخرطوم وسووا فيك عمده. الغنمايه قطعت الزلطه، نحن غلبنا الكب. نحن عمده كنا مغشوشين، قايلين روحنا احسن ناس وبيوتنا احسن بيوت وحيواناتنا احسن حيوانات. انت عطا ما تبلغ النصيحة. نصيحة حارة، نصيحة لك يا الله. احنا مشينا جنينة الحيوانات عشان نتفرج في الحيوانات، لقينا الحيوانات هي اللي بتتفرج علينا. ساكت مالك يا عمده، ساكت مالك، ما تتكلم. عايل ليه بيتي ده؟ بيتي ده فوقه الضب وفوقه العنكبوت وفوقه الجقر وفوقه مسيسي، الجلاده تجي داخله بالشباك تمرق بالباب، باب الكتروني ساي يقول لك كر ما في. انا صح، بعد كلنا نرحل نمشي الخرطوم، نضرب القرن وكلنا نتلملم ونتخمخم ونمشي الخرطوم، ولا كيف؟ Yes. حمد. نعم. احنا اول مرة تلاقينا في لندن. صحيح. وانت حاولت تتعرف علي. نعم. وقلت لك بالحرف الواحد انا بعرفك كويس. صحيح صحيح صحيح. وقلت لك انت انسان خلوق بس فطرتك بدويه. البدوي لو ركب الطيارة بيرفع معاه ناقته، ولو مشى الثريا بيشيل معاه بيت شعر. وكان شرطي الاساسي انك تنسى الجذور وتبقى انسان متحضر شوية، وما يجي يوم تقول لي لملمي حاجاتك وارح البلد. هسه بقول لك لملمي حاجاتك ونرجع البلد. وإما لملمي حاجاتك ونرجع البلد. No ابيت، ده قرار نهائي. ده قرار نهائي؟ وصلتوا لطريق مسدود؟ Okay، انا هاخد اجازه، هامشي معاه البلد، هخليه يلبي رغبته السجيه البدوية انه يشوف اهله واللي بيحصل هناك والحياة اللي بتحصل هناك. وانا متاكد يا دكتورة قبل ما الاجازة تنتهي حيميل من الحياة البدوية وحيقرر يرجع هنا، يرجع لك انت يا دكتورة. نشوف. رايك شنو اجيب لك قهوة؟ لو تعرفي طريقه شرابي القهوة تستغربي. كيف؟ يا ستي انا بعمل كوباية القهوة الصباح، بخدها مسافة امشي البس واجي بشيل لي منها رشفه. يلا بشيلها معاي في العربية وامشي المكتب، لما الدوام يخلص بتكون القهوة خلصت. لقيتك شرابه لكن بطريقتك دي امشي اشربها في بيتكم. كده احكي لي، انتوا الشيطان خش بينكم تاني ولا شنو؟ لا والله، بس المرة دي الشيطان ذاته محتار في قصتنا دي. انتوا عارفين انه علاقتكم دي زي طريقه شرابي للقهوة. معلش يا لميا، عامله لك ازعاج بمشاكلي الخاصة. يا ستي انا صاحبتك، انا مش قاعدة اضرب لك بالليل وافضفض معاكي للصباح. بس يا لميا انا ما عارفه انا صح ولا غلط. لما نخيرك بين البلد وهنا. بس انا من هنا وستيل من هنا. بس على الاقل كان. معلش انا ما قاعدة اخلط بين الابيض والاسود، والاهم من كده انا مؤمنة تماما بفكره الرحيل. اي نعم هاني حتة مني، بقدر ما انا حزينة عليه، بقدر ما انا مقتنعة تماما انه ده غضاء من ربنا، وبشر الصابرين. الكلام ده من قلبك يا دكتورة؟ اكيد. طيب ما دام هاني عليكي هاني، اللي بيبكيكي على دكتور حمد شنو؟ هو ما بكى بقدر ما هو فضفضة. يلا فضفضي. إيه خلاص قفلت نفسي من الكلام. يا بنت انا صاحبتك، هسي حتضربي لي بالليل وتجني بتبكي وتحكي لي. اضرب راسك ده بالحيطه، لا حاضرب لك ولا حجيب لك سيره حمد تاني. نشوف. انا ما من انصار التدخل في الامور الشخصية، لكن كمان مرات بيبقى في ضرورة للكلام. قول يا دكتور تفضل. انا شايف انه لا المسافة بينك وبين دكتور عديل يعني فكرة واسعة وكبيره. انا ودكتور عديل كنا بندور في فلك واحد، كوكب هاني. هاني رحل وده قدر. لما هاني رحل وقفل كوكبه اختل ميزان الجاذبية، وبقينا كل واحد يلف في مسار مختلف. تعرف يا دكتور، الجاذبية هي السبب، بقينا كل واحد عنده مسار مختلف. انت العمدة قدمناك الصفوف، بقيت لا بتسمع لا بتشوف. انا ما بسمع ولا بشوف، ما انتوا سمعوا شوفي. هسه يا عمده الحجة شنو؟ الحجة شنو؟ الحجة يا ضل الجراد عينك ما شافت اللي شفناه ونحن، دحين اسكت. حصل في ذمتك دي شفت لك تلفزيون ولا digital؟ لحقت screen ولا مشيت المنتزه؟ انت ابوي العمدة انا باكر القريبة دي اسوقك من يدك دي ونمشي الخرطوم وادخلك بيت الدكتور. ام بقى قامت نار ساي في البيت ده وبيقفله ده ما تعرف تمرق بوين. والله يا عمده نحن رايحين دحين، احنا بس نحرق البلد دي ونمشي نرحل الخرطوم نقعد مع الدكتور بيته شايلنا. كلامك صح، اهله ما فيشين. طب الدكتور يا اخي بين الشفع والوتر ما بتلقى معه فرقه. ها يا عمده، يا عمده ساكت لها شنو؟ ساكت وقراي. قراي عشان نعرفه بقنايه ولا عصاية. المرة اللي فاتت وكي جاكم الدكتور وقال بسوي لكم المدرسة والاسبيتاليا، وقفتوا له الف احمر ولا خش انت بادئ. هاي وقفت له، لكن ده ما كان راي، ده كان راي جدنا مسعود. نحن في شغله حجرنا وودرنا في الدنيا دي غير جدنا مسعود شنو؟ هو يا بادئ هو العب بقيدك، بدون تتكلم كمان في جدنا مسعود. دي نصيحة، الداير يقول النصيحة يقولها كلها يا يخليها كلها. ها ناس ها جدنا مسعود ما قصر معاكم، وصلنا ليه هنا، الله يرحمه ويوسد الباب من هنا وليه قدام تموا الفرقة. قالوا كلام القصير ما بنسمع، لكن اديني معاكم كلمة صغيرة كده. ما بنديك ولا كلمة. او يا ديك الضيف اللي بصلته في النار وعوعي. هاي من الله خلقك ده، شفت لك توك توك بتعرف ال system؟ يا اخواننا ممكن تديني معاكم كلمة صغيرة كده؟ هيا سكين حسين اللي اشتراها ب1000 وسناها ب2000، انت تسكت ساكت، انت ماك فاهم شيء زي العمي ديل. انت غلطانة. ما غلطانة. غلطانة. ما غلطانة. غلطانة، ومن الليلة للسنة الجاية غلطانة. غلطانة ليه؟ اوريك ليه؟ لان بلسانك ده قلت لي انه قال لك هو المايه وانت الريح. عارفه ده معناته شنو؟ كنا طلبه ودم الشباب فاير فينا، فما كنا بنحلل الكلام. يا ستي عايز يقول لك انه هو من الريف، والريف يعني الاصل، يعني بالعربي كده انتوا ناس المدينة ملقطين ساي. صحيح ما عندها صوره معلقه في الجدار، لكن قادر اشوف ملامحها بوضوح، وجنات عيونها موجودة في كل جيناتي. المدارات يا دكتور سامي اللي كنت بلف حولها كانت هي مصدر الجاذبية بالنسبة لي، وزي ما قالوا كبرت اللفة وخرجت من المسار، لكن باختلاف الزمن قدرت أرجع للتراك تاني. لكن بكل أسف لقيت الكوكب قفل وتهت في الظلام يا دكتور. قرينا في الفيزياء انه المادة لا تفنى ولا تستحدث من عدم، بس انت من ذاك الكوكب اتشكلت كوكب جديد وعملت قمرين بيدوروا في مدار. واحد يا دكتور سامي قفل، والتاني شمسه بتشرق من ورا. بس انتوا في مجرة واحدة. أيوة، بس كل حاجة عندها نهاية. السماوات حتطوى والنجوم حتنكدر والأرض ستزلزل. ذاك يوم الميعاد، بس في ميعاد أصغر حان الآن. برضه مصر على رأيي، لأنه هو برضه مصر. بالمناسبة هو اللي بدأ الإصرار. انت بتعيبي عليه لانه مصر على اهله، ما انت كمان مصرة على اهلك. تتذكري لما تلاقيتوا في لندن؟ بس لما تلاقينا هناك ما كان معاه ناقة ولا بيت شعر. هلا يا عمده. يا زول هوي، والله انت كترتها ومسختها. ها ناس هوي، بعد ده لسانه بقى طويل، بندور نقطعه ليه. اقطعوا لي ساكت. والله قالوا ما بشوف الاسد بخلعوا الورا على عمده. انت تمشي بدربك ده الخرطوم، بعدين تعال اتكلم. الخرطوم دي مش اي زول ساكت بتجيب صدمة. والله يا اخوانا كلام بعد ده ما تجهلوا. انا وبعد ده نسوق العمدة ونفرجه في الخرطوم وبعدك نسمع كلامه. انا بتجاهجهني الخرطوم، انا ود 50 دقيقة. نحن ما في زول بيكسر راينا ولا في زول بيكسر عصاتنا. نحن عمد في الوطاء عرق وفي السما ملك. خلاص والله تمشوا البلد ديك تلقوا روحكم طيرا عجم فوق جبال شم. خلاص نقول لكم قولة من دربنا ده وعلى الخرطوم، لكن والله وحلف بالله بخلقكم المبدولة دي ما بتبروني. ايه بعدين يا اخوي رحنا غير خلقتنا دي عشان نمشي الخرطوم. نغير طالع ونسوق معاه العمدة. ارحب قماري. يا سلام، لأول مرة الإنسان يشوف الأشياء على طبيعتها، شجر وموية. منو اللي قال الشجر ما بيفرح وما بغني؟ لأول مرة ما نشم ريحة الفورمالين ولا نعاين في وجوه الجثث بعد نهاية العمليات الجراحية. الحياة والموت، والموت والحياة، وجهين لعملة واحدة. يا دكتور ما تعاين للجثامين، عاين للناس اللي عادوا للحياة بعد التدخل الجراحي وعادوا لحياتنا الطبيعية. أنا كان ممكن أمشي في سكة تانية غير الجراحة، وأنا ما ضد الجراحة كمهنة، لكن أنا اخترت الجراحة وجيت بإرادتي لها. اخترت أجي من الباب الضيق. لا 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 لا، بالعكس بالعكس، بعد الضيق في ألف فرج. تفضل يا ابوي العمدة، تفضل. اها ابوي العمدة، ده بيت الدكتور بيفتح بالرموز كنصرون. هيا يعني البيت ده بيفتح بالنرمجه البرمجة. هاي الدكتورة لكن قالت لي البيت ده جيت عليه ما اتمت، قدر ما انا حتى مخي ده نامل حلقي ورم، ما اتمت دي تب ما فهمتها. كيف ما فهمتها؟ يعني معناها جيولوجيا. جيولوجيا الله من جيولوج. جيولوجيا انت اسكت ها، مي جيولوجيا، تكنولوجيا، اوريك التكنولوجيا بس راقبوني، ما انا بعدين التكنولوجيا. لكن ابوي العمدة انا لا بعرف اقرا لا بعرف اكتب، اقول لك شيء ما تفتح لها البوابة دي انت. هاي ها. كاسيات يا عم داري طلع الحيط الشينه ده يا عم خله هنا الله يرضى عليك، الله يرضى عليك يا عم خلي. انا في حلة جدي مسعود ما بكسلش حيطة، ربنا ما امرنا نكسر حيط، قال اكسوا العريان واطعموا الجيعان وزوروا الحبان. عادت لي هنا هديل مرة الدكتور قالت بقى موضة قديمة. دكتور هناك، هنا ما دكتور، هنا حمد ود حليمة بنت مزعود. يا دكتور، يا دكتور، دكتور حمد. ايوه في دكتور حمد. ها ناس الما شاف الخرطوم يقول الله يوريني ليها. اها شنقولك بعد ما شفتها؟ زريبة المك البرة دار يدخل والجوه دار ينفك. انت ما شفت العربات والعمارات؟ عمارات بلا ضرع ورجال بلا شرع وناس ونسوان ماشيين وجايين يلعبوا ام الترترة. بيوتنا مالي قاصرات الا ما في واحدة بتمد رقبتها وتشابع على اختها. انت ما شفت الستاير هن كان شايفين بيوتهم عريانه، نحن بيوتنا زي الشمس. هسه الشمس دي لابسه ولا عريانه، كل زول ليه قفل بابه وإن جاه ضيف ما بقول حبابة. الضيف ياكل حجار الصيف، نحن نقعد عمرنا كله ضيوف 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 ضيوف. عمده الفات مات، الحين يا اخواننا نخلي اولادنا ذيل يبقوا زينا؟ نحن مالنا، الناس فاتوا بعيد ونحن قاعدين ضيق واقع. ناس ما عندهم طعم. ناس هو الدكتور جاء خليه يسوي لنا المدرسة ولا الاسبيتاليا؟ لا، المدرسة بتجيب الشيطان والاسبيتاليا بتجيب المرض. بذمتكم فيكم زول مرضان؟ فيكم زول ما بعرف الفرد؟ اخواننا والله العظيم العمدة ده زي جدنا مسعود يمسك النار ويخلي العود. نحن من يوم الليلة هذا ترى الدكتور جاء، ده عمدتنا الدكتور، احكي لها عمدتنا الدكتور، ان بقي داري الدكتور يبقى عمدتكم، تعالوا معنا هنا دي. وما نمشي بيت العذابه زي بله وسقيده، بله البحر اللي غطس حجره، بله سعلك داير لك سبه. اخواننا لو داير له سبه ولا داير له كلام، نحن نمشي الخرطوم هناك نتطور، نعلم ولاياتنا عربي وانجليزي ونسوي لنا باب الالكتروني، ما زي ابوابنا فاتحات، مدخلات الحمير ومدخلات من الجقور ومدخلات جذب سواسيو. اخواننا نحن بيوتنا راقدات فو. نحن المعانا، نحن عمدتنا دكتور حمد، نحن ناس العمدة يونس، والباقيين يا معانا يا مع الخيانة. احنا ناس العمدة يونس. عيش الدكتور، عيش الدكتور، عيش الدكتور، عيش الدكتور، عيش الدكتور، عيش الدكتور، عاش الدكتور، عاش الدكتور، عاش الدكتور، هذا ابشر الدكتور معانا، هذا والله معانا. غناوه تعال. اسمعي. كيف الحال؟ أرجو أنك تكون فهمتني. دكتور حمد الكان عبد للمواعيد الصارمة تحرر. أنا الآن حر. أرجوك سلم على كل الأخوان هناك واحد واحد، وقول لي دكتور هديل عندنا مثل بيقول العرجل امرح. اتصل بالسلامة إن شاء الله. السلامة. وضعناك الله. وضعناك الله. الله يسلمك. كتر خيرك. الله يسلمك. أهلنا الطيبين، أهلنا السمحين، كلنا من طينة واحدة، يربطنا حبل السيف ما يقطع. الليلة إن شاء الله نحفر الساس حق المدرسة، وباكر إن شاء الله نحفر ساس المستشفى. خلاص بتدور تجيب لنا الشيطان والمرض. الشيطان يا عمدة أصلا ما بخش بلدنا دي، والمرض رجعوا بدربه ما دام المستشفى موجودة. المستشفى موجودة كيف؟ نحن ماشيين معاك الخرطوم يا دكتور. لا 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 لا، نحن ما ماشيين الخرطوم، الخرطوم بنجيبه هنا. تجيب الخرطوم هنا عشان نلعب ام الترترة. لا يا عمدة، ام الترترة بنخليها هناك. خلاص حفروا قبور جدنا مسعود ورحلوه في شان ما بيرضى. لا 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 بيرضى، نحن نجيب الخرطوم هنا، لكن على شرط يا اخوان، على شرط. سكينك في ضراعك، عصاتك في يدك، طوريتك، فاسك، طاقيتك. لا خلاص كان كده معلش. لكن في حاجة تانية. في شنو غناوة؟ رجال الحلة ونسوان الحلة كلكم باكر معزومين. عقد الدكتور حمد على بنت عمه. بس حفر الساس حق المستشفى قبال العقيد.